لابد نعترف ان هاد الناس الحمد لله في هاد البلاد في كل مجال مشينا، واخا كنشوفوا شوية ديال الزيف كنلقاو الاصالة، كنلقاو الاصلاء، كنلقاو الرجال. واخا حنا ربما باش نكونوا واضحين وصراحة ما انتبهناش في الاول، صراحة ما انتبهناش في الاول لهاد الابطال والعمالقه اللي كنا صغار وعشنا معاهم من خلال الراديو اولا، من خلال التلفزيون اللي اثروا فينا ودخلوا في الشخصية ديالنا وحنا ما كنعرفوش التفاصيل، ولكن الشخصية ديالنا تكونت معاهم ومع امثالهم الطيب العلج الله يرحمه وثله من المسرحيين والفنانين والمغنيين والاساتذه الكبار في السياسة وفي الشعر وفي النثر وفي يعني في الادب وفي الفلسفة. المغرب بلاد ديال الرجال، ومهما كان الزيف غيبقاو فيه رجال كيدلوا على الاصالة. ومحمد حسن الجندي من. السلام عليكم.